فنان يعرف العراقيون في رصيده أكثر من 15 ألبوم ومئات الألحان. مسيرة طويلة من الفن والغناء قدم فيها الفنان العراقي صباح اللامي خلاصة تجربته الغنائية امتلأت بالشجن العراقي الأصيل. اليوم في مساء العربية نستضيف الفنان المميز صباح اللامي. أين صباح اللامي؟ والله أخت ريم أنا موجود بالساحة الحمد لله، وحيت حفلات في هاي السنين كلها وسافرت، ولكن يعني هاي الكلام دائما أقوله في أي مقابلة، الإعلام ناسيني. ناسيني ما يليش، المهرجانات ناسيتني، البرامج الكبيرة ناسيني. يعني أنا الحمد لله رجل صار لي 35 سنة في المجال الفني، وأنا اللي علمت المطربين العراقيين الشباب على الأغاني الفرايحية. أي أنا اللي علمتهم الأغاني اللي حاليا هم قاعد يغنوها. لكن ليش تقول ناسيني؟ يعني هل تحس إنه هناك في أحد ضدك؟ هل هناك مؤامر؟ هل في تقصير كثير؟ في تقصير كثير، وفي ناس يعني للأسف يعني يشتغلون ضدي. كيف يشتغلون ضدي؟ أنا أقول لك كيف، يعني من يجي اسمي يركنوه. طب خلينا كده نكون صريحين مع بعض وأفتح قلبك معي. أنت انتقدت فنانين كبار وخسرت جماهيرية كبيرة لانتقادك لهؤلاء الفنانين العراقيين. تحب نقلب المواجع ونرجع لأيام زمان؟ يعني انتقادك هل تتفق أنه انتقادك للأستاذ كاظم الساهر خسرك جماهيرية، زعل العراقيين منك؟ أخت ريم أنا منتقد فنان. أنا رجل عندي خبرة صار لي 35 سنة. مظبوط. هل انتقاد فنان؟ عارف شي هذا شي سوي، عارف شي غني فنيا. يعني في مغنين يعني ما كامل غير رب العالمين سبحانه. نعم. عليهم علم استفهام يعني، وهذا الرجل يعني في موقف ما ساعدني، يعني موقف شخصي، يعني حبيت انه يساعدني ما ساعدني في موقف بعيدا عن الغناء لا حتى الغناء. يعني انا من طبيعتي اخت ريم انا احب الريف العراقي. انا غرامي الريف العراقي لان انا من الجنوب. نعم. انا من العماره. فالأخ يعني يقول عنه أستاذ كاظم ما يغني الريف العراقي اللي أنا أطرب عليه. وزياد على هاي الموقف اللي صار بيني وبينه. إيش الموقف؟ ما ساعدني فنيا. بس هل أنت كنت محتاج مساعدة فنيا؟ كنت محتاج مساعدة فنيا في البلد العزيز لبنان. طلبت منه، طلعني ضيف، هاي حكي قبل حوالي 16-17 سنة. نعم. مش الآن. طلبت منه أن أطلع ضيف شرف في حفلاته عشان يعني أرسم طريق في لبنان، وأنا الحمد لله اللهم لك الحمد أملك صوت جبلي، أملك صوت قوي طبعاً. فللأسف يعني اعتذر لي، قال لي آسف ما أقدر. فهذا اللي يعني خلاني أخذ الموقف منه. وزيادة على هالشكل أنه يعني مع احترامي له يعني ما يغني ريف عراقي، أنا أحب الريف.